راه مرتي ما غيجيب لك حتى شي واحد شي كاس الماء ولا الدواء. خاصك تعرف تشير. واحد النهار الله يستر ما بقيتيش خدام، كتلقى عندك واحد البركة باش تعيش. هادشي اللي كنقول لكم اخوتي. السلام عليكم la famille، كما كتشوفوا يلاه دابا خرجت من la salle. المهم la famille. Frère, ça va؟ Ça va frère, ça va, ça va. Ça va, الحمد لله. Bon courage. كما كتشوفوا la famille، ساليت la séance، ما غناخذش العصير. جبت لكم واحد الحل باش بلا ما تبقاو تخسروا الفلوس بلا حتى شي حاجة اخوتي. المهم بقاو معايا، انا نوريكم l'affaire دابا. ما بغيتش نصدمهم في la salle، قلت نخرج ونوريكم l'affaire. بقاو معايا. المهم la famille، هذه هي المفاجاه. ها هو عصير بحالو بحال هذاك اللي في la salle. شنو مبدل على هذاك؟ كيعطي لك في كاس صافي. ها هو هذا طالع ليا فابور. يلا درت لها البلاستيك هذه كما كتشوفوا باش ما يتخواش ليا في ال sac ملي نسالي الحصة نشربوه. ها هو، بسم الله. الله la famille، شوف عرفتي على احساس كتخرج من الحصة ديالك كتشرب بحال هذا العصير وبحالو بحال الاخر، والاحساس الواعر يا كتشوف راسك ما خسرتي لا 7 اورو لا والو. طالع ليا ديال الله. ها كما كنتو كتعرفوا راك خدام في marché، كنمشي لل marché كناخد dessert ديال الله. شوف اللي كيقول لك المعيشة في فرنسا غاليه، الا عرفتي كيفاش تعيش راه غتعيشها اخويا ولا اختي، غتعيشوا. طالع ليا ديال الله scoop ديال la whey، تميرات، الماء، بنانه، ها هو التعصر ودرتو في قرعه ديال الماء. نخرج من la salle، ها انت مستافد من 7 اورو باقي عندك في الجيب، ومستافد عصير طبيعي ديالك ديال الدار، كتعرف شنو طايحين لك فيه. هذا ما كان ال whey راه عارفوا ال whey ديالك. هذا ما كان اخوتي اللي بغيت نقول لكم. الا كنتي كتعرف تعيش راه غتعرف تعيش اخويا ولا اختي. الا ما كنتيش كتعرف تعيش راه 7 اورو ما غتبانش لك خويا. حنا جينا لاوروبا هنا باش نخدموا، باش نصوفيو، باش نعاونوا والدينا، ماشي بالك ب 7 اورو هاني شريه. غتمشي تحسن ب 40 اورو، ب 30 اورو، سير حسن. لا خويا، قلب على الرخاء عادي. انا وكا ما نكذبش عليكم، انا واخا ديك النهار العصير ما خلصتوش انا، خلصاتو هذيك اريج التونسيه، ولكن لا، خاصني المرة الجاية الا بغيت نشرب عصير نصاوبو ديال الله. اخوتي ما كيتسماش راه كتجوع كرشاك، لا لا، راه خاصك تعرف كيفاش تعيش، حيت هنا ما غيعقل عليك حتى شي واحد في اوروبا هادي. شي لا مرضتي راه مرضتي، ما غيجيب لك حتى شي واحد شي كاس الماء ولا الدواء. خاصك تعرف تشير. واحد النهار الله يستر ما بقيتيش خدام، كتلقى عندك واحد البركة باش تعيش. هادشي اللي كنقول لكم اخوتي، حيت انا كنقول لكم بحالكم ولكن اللي غيحس بيا هو اللي كيعيش هنا وما عاقل عليه حتى شي واحد وراه بوحدو هنا، هما اللي غيحسوا بيه. وتحية الرجال اللي كيديروا بحالي، فهمتي؟ خليني من الماكلة الزنقة، نمشي طاكوس هادي، هذاك الشيء تخربيق ومضيعه الفلوس. طاكوس نصوبو في الدار، نعرف شنو كناكل. ماكله الزنقة راه اي واحد كياكل، لان اكثرية راه كياكلوها ماكله الزنقة. وكيفاش تصيف الدار stage خور هذا. ونوضو ترينيو، هذه هي الكلمة الاخرى اللي غنقول لكم اخوتي، نوضو ترينيو والله يسهل على اي واحد. ال motivation، ها هو ال sac motivation اخوتي.